هلا شاهين، رمضان كريم عليك وعلى كل اللي دا يشوفونا هسه. عندي سؤال ما بعدها شوية ارتفاع بسيط بالسكر، واحنا نحب المعجنات، نحب المناقيش، الزعتر والمحمرة والميني بيتزا. لذلك اريد اشوف نوع عجين يكون مناسب للي عندهم ارتفاع بالسكر. فابداعاتك اليوم شو راح تسوي لنا؟ المبدعة على أحسن تدللين والله يحفظ لك الوالدة. بما أنه مرض السكري لازم يأكلون لو كارب وهم سكريات قليلة، إجا على بالي أسوي لكم عجينة مال كيتو. بالبداية جيبينا كاسة خليها على الميز، راح نخلي بيها 3/4 الكوب طحين لوز أو لوز مطحون هم يشتغل. هنا راح نستعمل جبن، أنا دا أستعمل موتزاريلا لأن يكون الصوديوم بيه جدا قليل. ما يصير تستعملون لا جبن عكاوي ولا جبن تشيدر ولا أي جبن ثاني لأن يكون بيهم الصوديوم جدا عالي. للسكري هذا موتزاريلا ممتاز. راح نجيب موتزاريلا نبرشه برشة زينة إلى أن طلعنا من عنده كوبين كبار، راح نشيلهم ونخليهم فوق طحين اللوز. راح نضيف فوقها خاشوقتين كبار لبن. على مود نحصل نفس النكهة مال العجينة الاعتيادية راح نخلي خميرة. ملاحظة الخميرة ما راح تفيدنا بأي شيء، فقط نكهة الخميرة اللي بالعجين. أما الشيء اللي راح يخليها تنفش شوية وينطيها هشاشة هو البيكنج باودر، راح نخلي من عنده شوية، وراح نخليها المرة موطن شوية ملح. نخلط المكونات مالتنا كلها كلش زين، نغلف الكاسة مالتنا بالنايلون، نشيلها نخليها بالمايكرويف 30 ثانية. إذا تحبون تسووها بالجدر على النار هم تشتغل. بهالأثناء راح نحتاج لنا كم ورقة من الزبدة، راح نقصهم ونخليهم على صفحة. بعد ما طلعت من المايكرويف وعشو صارت تقريبا عجينة، راح نلزمها نعجنها عجنة سريعة هي وحارة ممتازة ريحتها، وعبالك عجينة تخبل ريحة الخميرة وريحة فتشي. نجيب لنا ورقة من الزبدة، ناخذ لنا نصف العجينة اوبس نخليها بالنص، نخلي فوقها ورقة ثانية، وهسه نفتحها بهالشكل هذا إلى نصير عندنا شكل دائري. لا تفتحوها كلش خفيف، نريدها شوية غليظة. ونفس الشيء راح نسوي بالعجينة الثانية. هسه حتى نسوي أول وحدة بيتزا، راح نجيب صوص مال بيتزا نخليه فوق العجينة مالتنا ونوزعها على شكل دائرة. هنا أنا عندي شوية فطر قطعته شرايح راح أخليه على وجه البيتزا، وهسه راح نبرش فوقها ربع طن جبن موتزاريلا. وآلاء إذا تحبين تسويها ميني بيتزا بكل سهولة قطعيها دوائر صغار ممتاز تشتغل، ما عندنا أي مشكلة. نخلي فوقها شوية زيتون أسود مقطع. هسه راح نشيلها ونخليها بالفرن مالتنا مشغلين النار الفوق والجوة على 180، نخبزها تقريبا 20 دقيقة. أما العجينة الثانية راح نجيب شوية زعتر نخلي فوقها شوية زيت زيتون ونقلبه كلش زين، ونشيلها نخليه فوق العجينة مالتنا. صارت عندنا الزعتورة جاهزة، راح نشيلها نخليها بالفرن يم أخذها البيتزا. منقوشة الزعتر مالتنا صارت جاهزة، والبيتزا مالتنا همنا صارت جاهزة. هسه راح نقص المنقوشة مال الزعتر، ما شاء الله يعني القوام مال العجينة باعوا شلونه بيرفكت. بسم الله هسه خلينا نجربها. نايس، قوامها هيك حبيته فتشي. شكرا للمتابعة، ان شاء الله حبيتوا هالوصفات. في مال الله.